السلام عليكم أصدقائنا المهندسين الكرام. نستكمل إن شاء الله حديثنا عن السبراك كومبوننت. لأي سبراك في انترفيس اريا. الانترفيس اريا لابد أن يوجد بها بغض النظر عن الكارت أو عن الموديول المسؤول عنها مناطق للكلوك لعمل التزامن. في الغالب احنا بنستخدم 2 ميجا بت بير سكند كلوك أو 2 ميجا هرتز كلوك أو نظام زي 1588 V2، وده طبعا من الأنظمة الحديثة اللي بتدي أكيورسي أعلى في التايمينج. واتفقنا المرة اللي فاتت إن لازم يكون في عندي مين باور وفي عندي باك اب أو ريدندنت باور. واتفقنا إن في انترفيس للأو أند إم. أو أند إم يعني إن أنا لو محتاج إن السبراك ده يبقى هو الجيت واي بتاعي بحيث يوصل من خلال شبكة الدي سي إن للسيرفر، والسيرفر موصل على مجموعة الكلاينتس اللي عندي، والسيرفر عليه ال NMS، وهنا الكلاينت بيقدر يتواصل مع ال NMS الموجود على السيرفر علشان يمانج النتورك. أو أنا ممكن أستخدم ال O&M port بحيث أنا أوصل لابتوب بشكل مباشر وعن طريق الكونكشن المسمى بال LCT أو اللوكال كرافت تيرمينال، وأقدر أتعامل مع الكونفيجريشن الخاصة بالسبراك أو بالشلف. في الارم انترفيس، والالارم انترفيس ده اهميته ان هو بيتوصل على مجموعة لامبس او لمبات موجودة في اعلى السبراك، حاجات خاصة بالكريتيكال وحاجات خاصة بالميجور والماينور والورنينج. ممكن تبقى فيه لمبة بيبقى لونها ازرق، دي خاصة بالورنينج. وده الكيبل المسؤول عن الالارم، هو مجرد انديكيتور بحيث لو في فيلد مينتنانس انجينير يقدر يعرف الستيتس بتاعة الشلف قبل ما يتعامل معه. في بعد كده طبعا الباور انترفيس اللي احنا اتكلمنا فيها، وده السبراك باور انترفيس. احيانا بتبقى الباور انترفيسز مختلفة عن الكلام ده، وخاصة في السبراكس اللي بتستهلك قدرات عالية زي الاو تي ان سيستمز. وهنا لا اقصد شركة او تي ان، ولكن اقصد انظمة اوبتيكال ترانسبورت نتورك، ودي الاجهزة دي بتستهلك قدرات عالية من الطاقة الكهربائية، ولذلك بنستخدم فيها انواع اكثر سماكة من اسلاك النحاسية زي ما شفناها في فيديوهات سابقة. واكيد لازم يكون عندي 2 سويتش اللي اتكلمنا فيهم، وفي انترفيس خاص بالاوردر واير وهو المسمى الاشهر ليه EOW او الانجينيرنج اوردر واير. وده عبارة عن تليفون عادي جدا شبيه بالتليفون الموجود في المكتب او الاكستنشن موجود في المكتب، بيبقى محطوط على السبراك بحيث انا من خلاله اقدر اعمل دايلنج على اي تليفون زيه موجود في اي سبراك موجود في النتورك، بحيث لو في مناطق نائية وانا مش قادر اوصل لها بشبكة الموبايل او ما فيهاش خدمات التليفون، اقدر اتعامل واتكلم مع الفيلد مينتنس انجينير في الطرف الثاني. لو انا مثلا في نود A وهو موجود في نود Z، أقدر أتكلم معاه ونتناقش ونحل المشكلة سويا في حالة الأعطال المشتركة. قلنا ليس بالضرورة أن الانترفيسز تكون بهذا الشكل. ربما تجد انترفيسز موجودة في كارت ال AUX، وربما تجد انترفيسز موجودة في ال EFI ده بالنسبة لهواوي، وربما تجد انترفيسز موجودة في السبراك مباشرة. فالانترفيسز مش شرط تكون مجمعة داخل موديول معين أو في شكل معين، ولكن احنا بنتكلم على الانترفيسز الأساسية الموجودة في كل السبراكس أو في أغلبها. في السلايد الحالي بنلاحظ إن الكاردز أو الموديولز اتقسمت لكاتيجوريز. في كاتيجوريز اتكلمنا عليها سابقا. في حاجة عندي اسمها ترانسبوندر، والترانسبوندر according to هواوي naming convention بيبدأ بحرف ال L. حرف ال L في الغالب حرف ال L. حرف ال L كل الترانسبوندرز بتبدأ بحرف ال L غالبا، في بعض الاستثناءات البسيطة، ولكن الاسم الغالب عندي للترانسبوندر هو يبدأ بحرف ال L. والترانسبوندر قلنا ان هو ليه 2 بورت، 1 بورت للابلينك او اللاين وبيبقى كولرد، و1 بورت للداون لينك اللي هو الكلاينت ده باتجاه الكاستمر. المالتيبلكسرز دي مالتيبلكسر، وقلنا في الام 40 والدي 40، وفي الاف اي يو والاف اي يو والاي سي اس والفي 40. كل الحاجات دي تعتبر من انواع المالتيبلكسرز. الاد دروب في عندي يونتس كتيره منها الار ام يو الاشهر والدبليو اس ام والدبليو اس دي، وفي موديول بيدمج الاثنين مع بعض اللي هو دبليو اس ام دي 4 او دبليو اس ام دي 9 او دبليو اس ام دي 20. يعني في عندنا 4 و9 و WSMD 20.
فبيقدر يعمل سويتشنج في الاب لينك والداون لينك. الامبليفايرز في حاجات زي الرامن بامب، وفي حاجات زي الاوبتيكال بري امبليفاير والاوبتيكال بوستر والاوبتيكال امبليفاير والسوبرفايزوري تشانل، وهي المسؤولة عن الاو اس سي او انشاء الاو اس سي، ومن ضمنها الاس سي 1 والاس سي 2 والاس تي 1 والاس تي 2 والاتش اس سي 1 وهكذا. الكنترولرز في الغالب الاس اس سي او سيستم كنترول اند كوميونيكيشن بورد او كوميونيكيشن يونت اللي هو اللي بيه، وده كارت عباره عن اوبتيكال لاين بروتكشن، ده عباره عن سبليتر او زي كده. الترانسميت بيتقسم لجزئين والريسيف بيتقسم لجزئين، بحيث انا امرر السيجنال على تو كيبلز، فاعمل ايه؟ اعمل ريدندنسي او امنع السنجل بوينت اوف فيلير، او بعمل نوع من انواع البروتكشن. الاوكسيلري يونتس هي اليونتس الغير اساسيه ولكن مهمه جدا في عملنا، من اشهرها الفاريبل اوبتيكال اتنويتور والفي اي او الفاريبل اوبتيكال اتنويتور بس نوع تاني من الموديولز، والام سي اي اللي هو الكارت مسؤول عن المونيتورنج للتشانل، او البي ام او الاو بي ام 8 دي كروت مسؤولة عن إن هي بتعمل مونيتورنج للأو سي اتش channels. الأوبتيكال أمبليفايرز نبدأ بيها، اتكلمنا عليها المرة اللي فاتت، وعرفنا إن في بوستر، وعرفنا إن في أمبليفاير، وعرفنا إن في بري أمبليفاير مع أمبليفاير، أو ممكن يتحطوا داخل يونت واحدة اللي هي الأو إي يو، وفي أو بي يو لوحدها بتبقى بوستر منفصل. نبدأ بالكروت الهامة عندنا، ونبدأ بأول كارت مهم عندنا اللي هو كارت اللاين. وقلنا إن أي كارت يبدأ بإن فهو كارت لاين، والإس يعني سنجل بورت، و4 يعني الليفل بتاعه او تي يو 4. هنلاحظ ده مكتوب هنا في الديسكريبشن، او تي يو 4 يعني بيقدر يديلي 100 جي colored signal. وطبعا الكارت ده بيقدر يعمل لي مابينج السيجنالز، يعني في عندي بيبقى الكارت مربوط على الاوبتيكال او الكروس كونكشن بورد، ومن خلال الكروس كونكشن بورد بقدر احط فيه اي ليفل من الليفلز بتاعه الاو تي ان، بدءا من الاوديو 1 والاوديو 0 والاوديو 2 والاوديو 3 وحتى الاوديو 4. ونلاحظ ان الاختلاف بين كارت اللاين وكارت الترانسبوندر ان كارت اللاين فيه 1 بورت، لان كارت اللاين في الاساس من الخلف هيتربط الكتريكال بالكروس كونكشن موديول، ومن خلال الكروس كونكشن موديول هيوصل بكروت التريبيوترز. لكن كارت الترانسبوندر مباشرة وفي الغالب في 2 بورت زي كده، واحد كلاينت وواحد ناحية اللاين. ال WSD ده أحد الكروت اللي بتعمل لي دي مالتيبلكسنج أو سويتشنج، بتاخد السيجنال بتبقى داخلة لها بتطلع عندي لتسعة دايركشن 9 دايركشن، وده في الداون لينك فقط، في الداون. فما فيش هنا عندي ايه، ما فيش عندي هنا في الاب لينك. علشان احقق المالتيبلكسنج او ال WSS فانكشن في الترانسميت لازم احط ايه، احط WSM 9، يبقى في كارتين عندي. لو انا عايز بقى ادمج الاثنين مع بعض في كارت واحد، بيبقى عندي WSMD 9، وده بيبقى فيه الاثنين فانكشن. الام ار 2 اتكلمنا عليه سابقا في السيريال فودم، والكارت ده عندي بيقدر يعمل لي دروب لتو لامداز، ادي لامدا 1 وهنا لامدا 2، ده هنا الاد وهنا الدروب، هنا الاد وهنا الدروب، وده المونيتور وده الانبوت اوتبوت للسيجنالز الاساسيه. هنشوف زي كده بنفس الطريقه، عمل لي دروب لكام؟ الاتنين لامدا من التوتال لامداز اللي داخلاله على الانبوت بتاعه. ده شكل الكارت في الحقيقة. هنا شكل ال WSD9 وازاي هو بيعمل دي مالتيبلكس لأكتر من لامدا، ويوجههم أو يوديهم ل 9 direction أو يعمل لهم switching ل 9 directions according to requirement و according to الكونفيجريشن اللي أنا عاملها. أدي هنا السيجنال داخل عندي، فبيبدأ يوزع السيجنالز على الاتجاهات المختلفة. ولازم ناخد بالنا من شيء مهم، إن كل اتجاه يقدر يشيل لغاية 40 لامدا، يعني إن أنا هنا لو داخل عندي 40 لامدا أقدر أعمل لهم سويتشنج بالكامل على 1 دايركشن. ولكن بفرض إن أنا عندي هنا 40 لامدا وعايز أوديهم لأكتر من دايركشن عن طريق ال WSS function، أقدر أعملهم دروب لأكتر من دايركشن بهذه الطريقة. وفي هنا كابلر عشان أخد المونيتور بورت علشان أقدر أعمل مونيتورنج لكل اللمضات المرة خلال إيه؟ خلال ال Demultiplexer أو خلال ال WSS. هنا شكل الكارت في الحقيقة، وشكل الانترفيسز بتاعته اللي المفروض توصل
باتجاهات مختلفة. وطبعا الكارت الحالي بيشتغل على 100G، في كروت تانية بتشتغل على 50، في كروت تالتة بتشتغل على 25، وفي كروت أخرى بتشتغل فليكس جريد، يعني بتشتغل على باندويث متغير وليس محدد القيمة مسبقا زي اللي احنا اتكلمنا فيه. الاوبتيكال امبليفاير يونتس عندي الاو اي يو، والاو اي يو عبارة عن 2 اي دي اف اي، واحدة بجين كبير ولكن الباور قليلة هنا، واحد تاني بجين أقل ولكن الباور أعلى. يعني مثلا هنا ممكن يخش له باور بالبوزيتيف مثلا 1 دي بي، تطلع هنا مثلا 9 دي بي، لكن هنا أنا داخل لي ماينس 30، طلع هنا كام؟ طبعا طلع هنا 1 دي بي. فطبعا هنا الفرق كبير كجين، ولكن الاوتبوت باور قليلة. هنا الفرق في الجين قليل، يعني 9 ناقص 1 يدي لي 8، ولكن الاوتبوت باور كبيرة 9 دي بي. بيبقى موجود عندي في الكارت انترفيسز علشان اوصل دي سي ام. دي سي ام هو Dispersion Compensation Module، وده بيستخدم غالبا وبكثرة مع الأنظمة النون كوهيرنت سيستمز اللي هي ما فيهاش دي اس بي فانكشن. هنا شكل الكروت في الواقع، ودي التركيبة اللي احنا شفناها فوق، اللي هي رابطة الاوبتيكال امبليفاير يونت مع الاو بي يو الاوبتيكال بوستر يونت، وفي عندي هنا اوبتيكال بري امبليفاير يونت، دي مربوطة مع بعض بطريقة معينة أو إزاي إحنا بنربطها. وديت عندي الانترفيسز الموجودة داخل كل كارت، وده اللاي اوت أو الفرونت لاي اوت للكارت بتاعي. زي ما اتفقنا كل كارت ليه input power range وليه ويف لينثز أو اوتبوت باور بالدي بي ام لكل ويف لينث، وعندي الجين رينج لكل كارت، وده جين بيبقى شامل لكل اللامداز. وهنا الماكسيمم اوتبوت باور، ان انا لو عندي امبليفاير وهو يقدر يشيل 40 لمضة، كل لمضة هتدخل بقيمة ماينس 16، وكل لمضة هيتعمل لها جين بقيمة 20 إلى 32 دي بي. ودي أنا بقدر أغيرها داخليا من خلال الكونفيجريشن داخل الكارت. والماكسيمم اوتبوت باور دي اللي احنا اتكلمنا عليها من شوية، إن دي بالدي بي إم أنا عندي اوتبوت باور قد إيه بغض النظر عن قيمة الجين. كل كارت ليه مواصفات مختلفة عن التاني حسب الديزاين وحسب الابليكيشن اللي أنا بطبقه. الكارت التاني هنا هو السيستم كنترولر اند كوميونيكيشن، ودي وظيفته إنه بيتواصل مع كل الكروت اللي عندي موجودة داخل السبراك، وأيضا بيتواصل مع النتورك مانجمنت سيستم. ده طبعا في وحدة السي بي يو، بيبروسس الأوفر هيد عندي وبيوفر لي الداتا كوميونيكيشن انترفيس والكوميونيكيشن موديول علشان أتعامل مع السبراك وأتواصل مع جميع الكروت داخل السبراك. وبالتأكيد هيكون في ميموري علشان يبقى عليها السوفت وير الخاص بالسبراك، وعليها الكونفيجريشن اللي انا عملتها على السبراك لو حصل اي مشكلة. وفي الغالب عندي 2 كارت اس دبل سي علشان لو كارت حصل له مشكلة يعمل سويتش على مين؟ على الكارت التاني بدون ما يأثر على تواصل أو اتصال المحطة أو النود مع نظام ال NMS أو النتورك مانجمنت سيستم. في تواصل أكيد مع الأوبتيكال سوبرفايزوري تشانل، الراجل ده بيعمل بروسيسنج للبايتس وبينتجها، والكارت ده هو اللي بيعمل لها إيه؟ ترانسميت وريسيف. إلى هنا أشكركم النهاردة، ونستكمل مرة قادمة إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.